ونتحداه كون يقدر يفتح لي usine، نتحداه. ومش نقول لك هكذا باه يفتحوا لي، والله ما يقدر يفتحوا لي، ونتحداه ما يقدر يفتحوا لي. انا نهار اللي درت النضال تاعي ما كنتش نستنى في تبون يجي رئيس جمهوريه. مازالت العصابة تحكم. العصابة هذا معين وليس منتخب، معين وليس منتخب. ما نكذبوش على بعضنا بعض، لازم الاحترام الاراء الناس. ربي يسهل عليه، اللي حب يفوتي فوطا واللي ما فوتاش رقده. بصح انا نقول لكم كلمة حاجة، باللي الحراك سوف يقوى على 6 اشهر، لانها غدوه المعطوب الجيش اللي ما حققتلوش احلامه يرجع للحراك، الحارس البلدي اللي ما حققتلوش الاحلام تاعو يرجع للحراك. احنا ضحينا في سبيل الله، الشهداء ذو كون عرفوا رواحهم ما ضحوش من اجلنا في سبيل الله. انا ما كنتش نستنى في تبون ولا باجي تتمنشر عليا وتقول لي موش ما روحوا سقسوا عليه ولايته. انا ساهمت وقلت كلمة الحق والتاريخ يشهد لي. انت الجيل تاع هذا ما يشهدش بيا، بصح الاجيال اللي راهي جاية هي اللي تستعرف بيا. احنا العرب، احنا كعرب وقت شهدتوا بنفوسكم، وقت استعرفوا ملا كي مات الرسول صلى الله عليه وسلم ومات سيدنا عيسى وماتنا سيدنا موسى باه استعرفوا به. عمرهم الجيل تاع اللي راه معاه استعرفوا به، عمرهم لا يستعرفوا به. والتاريخ يعيد نفسه، التاريخ يعيد نفسه. كيما اليوم تيسمشيت الطفل هذاك الطفل، انا غدوه ما نزيدش نصيب واحد يدير التليفون. اي انسان نشوفه داير اعلان ولا في التلفزيون ولا في قنوات يقول تليطون، راني ندير له message ونسبو. لازم تبون تاعك اللي فوتيت عليه يديك لفرنسا ولا يدير لك مستشفى. ما تزيدش دير تليطون وما تزيدش يعاونوك الناس، لان راك انتخبت تبون يدير لك احسن مستشفى او يروح يداوي في الخارج. هكذا نعرف، ماشي يدير لك تليطون باه تروح la Chine ولا تروح البرازيل ولا تروح تركيا ولا تروح لتونس. لازم يقوم بك، ما يجيش كاش تليطون فوتيت عليه يدير لك احسن مستشفى ويداويك. اليوم هذا ممرض ما قدرش. كاين نواب مجلس شعبي وطني، كاين ابيوي، كاين جمعيات، هذو وين كانوا غايبين حتى تجي قناة النهار وتروح ديروا publier؟ من المفروض النواب تاع المجلس الشعبي الوطني هما اللي يساندوه. الولاية تاع تيسي النواب راقدين، هذو النواب هذو تاع كاشمير. هذو من المفروض عندك نواب، عندك مجلس شعبي ولائي، عندك من المفروض. انا التليطون خطوخ يزيد واحد يقول لي التليطون ندير التليطون، قال عندك تبون، روح التبون تاعك رشحته درتو رئيس، روح يقوم به. لا يقدر يدير احسن مستشفى اللي فيه اختصاص كاع. احسن اطباء في العالم هما جزائريين ونفتخروا بها وكل شيء. وشكرا.